الزول فلاكوت الزول فلاون. سلاميو يكون ثمطوثي دي سمح سيسن ثورة. سلاميو يكون ثمطوثي حرفني يا رطان. سلاميو يكون ثمطوثي سيناني وطناقيا روح تروحو كنا تكملا ثوثرثيو. سلاميو يكون ثمطوثي كسعان الكوراج تعيود تفد في ظهرني الصبرين الطناقيا. سلاميو يكون ثمطوثي كترون كل إض صباحات كارا ما كاين كرا وريليا. سلامي ويكون ثمطوثيك حوزان وطناقيا ساكيا ثلا يديا لاوث اللي ورا يديا هذا رحم ربي مرة في لوينك كوين وطناقيا أخدع هذه صوص ربي العمر تيجاتيني قلان أدي فكر ربي مرة شفا إثم ثلاوين إكتحزا وطناقيا أكوي مضان ندملا أكنت ديني مرحبا يسكن تلا فيديو نكوساقيا ينخدمك ثمنات غزار مقران ومارسني لي ثنمير ثم قران تفل القديشاقيا كنت دارضا غتوالي متيديا وتسمح السمت إيويقيا داشو يدنا Donc là, c'est Zraqqa, la communauté islamique, l'association Origin, en collaboration avec le staff. L'association Koudert qui a été créée en 28 juin 2015, bien sûr par les cadres de la santé, الواحد يمكن bien sûr الشعل كريتيد باش نعاون المواطنين كي نطلع الكونسير ماشي الكونسير كان يدمر طولي تيب الكونسير الحمد لله 2015 ساعة لي موين ترونسبور on a 4 ambulances 3 véhicules un minibus pour profiler bien sûr les malades دونك انا تجميتي المحسنين غاعاون مرة ولا تجميتي ياك الكوتي ميديكال كيف كان الدرع نسب عاوننا خدمنا لي كونفونسيون قال لك انا محمودين ساعه داك الدولين الكيف ساعه القصر ساعه الميزون وياك واش نخدم لا كونفونسيون عطيت الصحه ودنا تيغاري كيراوني ساعه نطلع ان شاء الله تبعد ربي على كل حال اقرا ضيني وني لا بوريدي هذه سكسي في لاسوسياسيون تدار وني لا نعاون ودي شي ربي يشفى يمطرني كي يعطيكم الصحه تنمرتي أكيد على même أقدر أكتوبر روز دونك لا lutte contre le cancer du sein كبير هي عندنا l'association نيرزانقال نستضيفوا لي كلينيك de des collègues ندير oncologue des sages-femmes نعمل ديبيستاج دونك يرتبوا الحالات هذا 6 ساعات أسسنا على الديبيستاج شاو ندير أقلق ذي غنمشي نبيث وسماتيا في بورا غلدينت إن شاء الله ثاني بغانا حتى 6 ساعات تنمر ثمن Soufflons à ce domaine. Les gars, c'est bien. C'est une opération de. Dans le cadre du programme d'action à chaque mois, chaque année, chaque mois, car le mois d'octobre, nous avons في الويلين كان octobre rose, nous avons segué avec l'association Koudert. On a initié des actions dans le cadre de dépistage du cancer de sein et l'utérus en faveur des populations au niveau de la commune d'Ozleken. نشكرها مليح l'association Koudert d'aide cancéreux. نظام تجميل سميتوها مليح باسكو اكس نظام سبيسياليزي دون لو دومين دو كونسير هذه بعض ربي في المؤمنين نكوني غاساكي لوبجيكتيفنا سي دو سونسيبيليزي لي فان اي وكان الهلاكاكي تقرب ريم الجايين ايوا كان وريت تزيد راه وريت تنرني راه غاس ازكا من بعيد يا دي طراسنا يا دي سيمبتوم الساقي مرات خدمه كان ان ديبيستاج نا غتقرب روم الجاي هذه قرع قرع ويتزيد على هذاك بالك لا كونسلطاسيون راه خدمه كنيا يسرى يقرع على هذاك وريت تزيد على ديك لكن قارنيه كان الكوال وين يغفلن في الزمرتيس قارنتي الطان ولا غفلاره يعني كوال ما تغفلوض في الزمرتيك الطان كي دياول الور الى قرا انا غفر في زمرتنا الى قرا زمرنا طول طون شاك موا شاك دو موا شاك 3 موا نخدم هكا ديبي نتقرب ريم جايين ايوا كان غاس هادي الحاجه شميت
هذا يحبس ويتسنى ريالا بنادم ديال الجثه بنادم زي يزمر غادي ايوا كان الى بوبيلاسيون دوز لكان الخيرات ندابغوا اللي الى قلها ماشي حاجه قلنا كاتاستروف قلها لك مره اخرى ذا شو الى قيوان هذه تيلي توجور هذه تقرب له الجاي هذه يخدم ديكيستاج وكان ويتي مورانا ويعطيكم الصحه. Salam alaikum, bonjour à tout le monde. Donc, c'est une association Horizon avec l'association TUDEF en collaboration. On a organisé une journée de dépistage par rapport à Octobre Rose pour la sensibilisation et le dépistage de nos femmes sur la guerre. Donc, moi, je tiens à remercier les participants, les médecins, les infirmiers. Et je remercie les canaux qui sont même slay. Donc, dernière fois, nous sommes maintenant oui, abonné à la page chaîne Zahra Cuisine. لقديش انها كنتي سوازاليس كبولي كلينيك كي ديز كان كثمنات غزاره مقران خدميت لاسوسياسيون اوريزون يقلان غزاره مقران اك لاسوسياسيون ثودرث يديرزن اميزور سنات لي زوسياسيون يجان اختارت تخدمت الجستيا إثلاوين أنيذا إذا تعاونت أنيذا يدكوينا تصل لي ساشفام أنيذا يدكوينا تصل لي زانفيرميير هضرتت فكت المعاونة إثلاوين ذينو محضرة غدينا ذي الحاجة سوازاليس سنتين مرة تنمير نكوت وفو ذيك إرزن في القديشة كي غني نكوت ردت سياسة إكران تلاوين إقلان مقرن فكت استيد ثمو سنين سنت سفهمنت تنيد مرة في الهلاكة كي هذا شي قلاقن ذاك كي سوالين تاكا الزاتية دعدي في موضين تتماركي اسميس تسعديت البيرو ياكيا ديالت لي زانفيرميير اسنت لو طونسيون استرنوت السكر تقست سلم حيدره هضرت جونتيمون سنتيني غتال ميرث ثم قران تعطيك الصحه مليحه في القديش كوسايا اكيد توالي نتا درفدتنا كنتي درفدت السكر نتينا قاعد تينا ري عدينا كان اسرنوت لو طونسيون ندغلاس ابري اسمر كيت ويكيا يقلقنا كيا اتشكع تاني ذا على تسعدي افليسا ندغلاس ابري مره تعدي زرتي مرني مثل قاس لا ماموغرافيا عزتك صبرت ودس لقرا سيمي الحمد لله سلامات تروح دي لهنا والخير تسلمتي لانفيرميير كاع Concernant la maladie du jour des pistaches, elle a des hormones, elle se la tension, la palpation du cancer du sein, ensuite, les notes orientées d'abord, les sages-femmes le frottis pour voir à peu près par rapport au cancer du col de l'utérus. Voilà. الى انفيربيرا كي تسلمت كي انفيربيرا كاين كنتي دقيت لو طونسيون هذا نوت سكوار من بعد ثمرين تنيا اتشكع حتى البيرو يا كان النظام ديت وليم تاكا داكيا الا تيغاتيني تعدين فليسا تسلمت الى داماكيان ناغي الى داماكيان داشي دنا يا زول فلام رمضان يدينا ضنيسان يدرزت داشي القديش نكوت ساكي داكيا الزول فلاونه كيف كنا نوساد سي سبيطار الوضع ميزون نيكي شفت سيرفيس دينا لا اون كونتاكت لواحد لاسوسياسيون تودرث لاسوسياسيون عيني تتعاون وإذا كاين الكونسير الشربطه ومن بعد لا كونتاكت ديالنا اشاك فوا حنا كنخدم لي جورني دو ديبيستاج نسدو دي سي الواحد ليكيب لي ساج فام اكونسا نسدو ديبس باش نزر الخالات نعاون اون فالي زونكوراجي باسكو لا تتقادت اداس سيت ما تعطي لا ماموغرافي غندينيو كذا ومن بعد كوني غنتعاوني تتقادرا اداس ندينيو خدمه غير تخدم مدام الفخوتي نديني كي خاطي الفخوتي كذا هكايا خاطر مدام يسهلو قريحه راك دقيقه غتخدم راسنا على بالباسيون دي ساعه نزر ما يدوز ساعه راك رانا قد مرنيس ومن بعد سنيني غتعلق الفخوتي باغا ايبا شويه شويه كنتعاوني ثنت اون اريف الي كونفيكر فوالا اذا كاين بروبليم تمطو ثما دم ميم تبغى تروح تخم الفخوتين تبغى تخم لا ماموغرافيا ستاكواد توجور ساعه تقلق قرويس استيني قيمه هكا كيف خير ولا ما روح ديكوفري غير كيما داش السنه ديك تمطو فيك تخمي منك هي اديني غنمشي نتنقر راني غندكايا غاسيني رمضان اديني قلق وكذا غاسيني غنمشي خذ ميث امدي فغ ان شاء الله عندي فغ نورمال وتكستاز كوم ولا شو ماذكرا يا انا لابد الكونسير دو سان وحين دو كول يسهل ما ديكوفريتي تيد الافونس الحاجه تجي
ماشي زعما ميمات جات إدا وينا نصحو يسعى دوا تمطط كل تديكوفري كل تديكوفري لهلاكيس فيزيك كل ساعه لا شونس تحوالي مستوى مادام بلي الكونسير دو ساتورا ديفلوبي اتص ندوي في درنان اتص وإذا كي قران تزالنا فنشتاقيا بلي ثورا تمطط تسع مليح لا شونس تحلو ماشي مزيان دوايا نسفهم نتا كعصينو تكوادارا كذا وبعد رحت نخلص لا راديو نعمل خدمت ليكوغرافي ولا خدمت وينا هذيك تزقوم ان شاء الله تنميرتا مادام مفهوم سلايم اولا الغورم دونك مادام الشهر مديني طرق لا غير ما دكتور دونك كاين قليش لنا ونصوحا ينتفع غاسودرين مدينين نبروفيتي الموا دكتور غاينيا باش نكونسولتي الخالات نفهم نقلب ميلا ساعات نسلح مساعد نتاعها نفهم باللي كلا لكيا ماشي لا لكيا نقنيون ميلا وفاتيد الافونس دي تريتوري ماني سقي الوقت لا لكي تجيني تروحين بعد تدقي مني كونترول كان دونك هذا شو نبغى ندير لا لكي الخيطمون ينس ماشي كتزوره ماشي الدواء دا سعلل مرة دي علي من الخالات شو تلالاكي مكرا قلبنتي ما ننسنت مكرا الافونس ساعات نطا هاد الجينز نكني غير شويه نتناقض دان كوتي نقرب بليك الهلاكه من زور اي باغمي لي كونسير يتنوغن يكلاسيدا من زور دان كوتي نقرب بليك يسعى التريتمون ينس نسعى مكرا نداوي هكيس دونك البروبليم عندنا البروبليم الخالات تقلب نتاعي ما ننسنت وتكونسلتي نتاعها على مغالا كرا للخوف تقادنت امديني نطوط بليك كيم غاكا وعلى مغالا خيري ومايدلا الا كرا يدلا ومن بعد ندمي ثلاثه كرا غتبقي انجليز وان تخسر صحه ناس تخسر البسيكولوجي ناس تخسر الكوري ناس تخسر يديري من الناس ايوا شغيو تقلب على لافونس التعليم انسى في التريتمون دا اون بتيت شيروجي داين تو فا رونتري دون لوردر تعاود تكشف ديال حياتي تبداو خدمه يناس تبداو الخميس غدا رياس دونك سي بروفيتي لوكازيون سنتيني غير تلاوينا نروح نزيد تعديت نروح نزيد تعلمت الديبيستاج الا قد فهمت قخام الا فوالا الا قرا تصلحين تنغسليني متى ثاني بعد الحال ناس عير الشغلين نغويه تجمت الشغل ندير الخدمه صباح نخدم تمديت تجا ساعه سنات نجاز كاس سيدي مشيت لحاجه غنعلم ليسونسيال الترويح البنادم الصحه البنادم اللي كيتسامن ما يسعى الصحه هذه الدوم هذه براسكم شغل يسوق فثارات وعلى الوراويس نعم مدام تنميرتي كانت مدام يعطيك الصحه مليح انت مدام سي خديمه كاينين هود امكي تقارنتي تلاوين امكي تصحفاض نتا تقلبتي ما نسيت من المية داكشي كلا قد خدمت امكي كلا قد يسينت الهلاكيه دونك اش ندير رمضان تمطوس زيكني نقارد بلي كلا هي يتوشي جوست تمطوس عندنا 40 سنه دونك فينالمون الحق دا الوقت دا العلماء ديكوفرين بليك مملك نيك سبيطارات نزار بليك لا نسقشين وقبل 40 سنه على تزويج نتاعها على سديفيات 15 سنه 30 سنه 25 بور سا مدام الدنيا بليك شاك فام شاك تقشيش لقات قلبي مانيت دونك راه الدنيا كي لقات قلبي مانيت الا جوست تمارس فيك العاده ناس اتبروفيتي كرادو شي ناس اتدملست في الوقتيس وتعتبرها تزري مانيس تزر ميلا ماشي تكثر مصايت ميلا يوسز كزوار فايت ميلا خفني ميلا يشميت انه يشي مرا ميلا ولا شكي تعقيتي ديفون ميلا توقع الحاره دونك وتزروها نزر سيوات تقلبي ماني سيوات وتزر دوت وابقيس وتزر يغساني سكدايا ما ولا شي ولسن دوت وابقيس على نزر ميلا ولا شي ولسن دونك ميلا لا الحاجه تروح على ساشفامي تيقربون على الجينيكولوجي تيقربون على لوبيتال تيقربون مش كيتشوكي مانيس داك ما تشوك كاين مانيس وتغيمير غاسيني تباناليزي الحاجه ني غاسيني ماشي لك راه غتقلا ديك السيمانه يصدق لك دو بريفيرونس تروح حتى واش خاصك تطيح نيدري مانا تاع لي زيكزامان يقلق انا كيف كو تقلي كنتي مدام اي وقت تقارنت يثمطو تروح تخدم لا ماموغرافيا الو الخالات دي تسناغونا نقراس شاك فام اكس عام 40 سنه هذا ساوال تخدم ماموغرافيا سيستيماتيك فما لا تفاض العاديت شاك 2 ans تتعاود فما تفاض ديري تسويفي ان بروغرام لواحد الميدسين سا ديبون شو دي فاض سايدي سوي لا spécialiste en oncologie médicale, le PH à Mézor. الزلف لما مدام تنميرتي ميت قبل الظهر ديالي مديني إني هضرت تمدو كليم داين يلهنس وزاليس داين دنات تيتلاوين كميا أمسلاين قارو راه ديني يثمطوث ذا شوت أمسلاين قارو ثمطوث تسلتو في ماليس
وفن تخدم ان اكزامان كلينيك جينيكولوج داكلاس وموا شاك اني تخدم اون ماموغرافي دو ديبيستاج شاك عامين ان شاء الله. تمطوث كخوزان الهلاكاكي مدام مي في كثير عربي يطفيت الهلاكاكي عندها شرستينات باش سينير لقات لي كوراجوز اي كومباتون مليح سورتو. تنمير مدام. d'octobre rose, l'association Tudef, فرزت السيين غيوان سيين بوزغان يغزر القران. Bien sûr, avec l'équipe des sages-femmes et des médecins de PH Amizo, Sidi Aish et Abou, البرو اللي يغورنا طلع نخدم الديبيستاج pour le cancer du sein et le col. Enfin, les malades plus de 40 ans pour le dépistage systématique, ainsi que les femmes moins de 30 ans, moins de 40 ans pour le dépistage du col, pour le frottis. Voilà. Avec une sensibilisation, bien sûr, pour toutes les catégories d'âge de femmes. Voilà. مدام كوم ديال لي ساج-فام امشي تسيبورتي متمطوط هو كنا تكسل الخوف تروح تخدم الفروتي ديجا جوج نسكن لا ميثود الفروتي باش نمشي تماكا ونسكن لي زانتيري الفروتي ايوا شو مي نخدم نسكن كلش لو بوغ اي الكون نتسالى لو شوا مي اون جينيرال لا باسيونت خدمت توقنعت خدمت سورتو صوره واحد لا سونسيبيليزاسيون واحد لي ريزو سوسيو سي ديجا قرانتي كل لا بليبار قرات دونك فهمت هذا الشو تسنت خدمت نورمال. كوش ولا جاي ان سيستيم تخدم تمطوط الفروتي الفروتي ويسعى على لاج الفروتي سال يسعى لاكتيفيتي سيكسويل تخدم الفروتي مي لا ماموغرافي ديبيستاج سي ابارتير دو 40 ans دو ساو صحيت مدام. فوالا سلاي من قالوا تمطوط كاين كونساي الخلط مره توتاج راح نخدم الديبيستاج que ce soit le frottis que ce soit la mammographie. Il y a des polycliniques, il y a des hôpitaux خدمني كل دونك صورا لا باسيونت تسعى الشوا زمرة تروح تسعى لي كونديسيون تسعى كلش زمرة تخدمي اتو مومون ندير حتى الميرتا مدام. سلامتي يدي مثلوينا كاع يدير زانا كان لاسوسياسيون ثودار تيدير زان اميزور لي ساج فام كود لي زانفيرميير وما سنتيني غمره تنميرتي مي قبلت خدمت مي قبلت هضرت يدي اسنيني تنمير كويتي هذيك قد شن دينا يمي وهي حريصنا راه جوست ني غاسن تمطوط نيكيان سير شان يوتيوب حمله غاد قد شاغ فين يعني تمطوط فين يعني سوتو فين يعني سورتو مثلا بريد زاد اسنيني غمره تنمير ونديري غيكم تي غيكونوا يا كنت يعني قيمني دي تنمير ثنون تم قران تشفى مره العجلاني ثموضاتين.